بسألكم سؤال: كم تتوقعون يحتوي الكون من ذرة؟ كم ذرة في الكون؟ الأتم يعني، الأتوم يعني، أتم، ذرة. بتعرف عاد في راس دبوس فيه ملايين الذرات، راس دبوس ملايين. الكون حتقول لي قبل الكون هذا حاسبها، اجيب الكالكوليتر اقول حاسبها هحسبها على الجهاز. اول شيء قديش سعة الكون، قديش قطر الكون، كم كيلو، كم متر، لا كيلو ولا متر، ما فيش تسقط. بالسنة الضوئية قديش الضوء بروح برمح ببرطع بيجري. الآن طبعا في السنوات الأخيرة قطر الكون أيها الإخوة ترجح لدى العلماء الكونيين أنه 93 مليار سنة ضوئية. يعني الضوء لو بلش الآن 1 أبريل يوم الكذب طبعا مش هنكذب عليكم 2016 بلش الآن من طرف الكون يجري يرمح عشان يوصل طرف الكون الثاني، بفرض أن الكون لا يتوسع وواقف زي ما هو بس بتوسع، لا خلاص توقف عن التوسع. بعد قديش لما يصل الضوء هتقولي سريع الضوء؟ شو سريع؟ انت لما تقول الله بكون لف الأرض 8 مرات، الأرض كلها شو هذا؟ تخيل 8 مرات كل لفة. لما تقول الله لا إله إلا الله. فمعناها قديش لما يجري ساعة 60 دقيقة الضوء، وين بروح هذا؟ طب يوم، طب سنة، طب 1000 سنة، مليون سنة، مليار سنة، 1000 مليون سنة. راسي أجعني والله. هذا يجنني وأنا صغير، أقسم بالله كنت أجن مرة وجلست في الشارع، كنت أجن، قرأت أشياء مثل هذه عن سرعة الضوء، كنت أجن وأنا صغير في الإعدادية. هذا العلم علم مش دين، هذا علم، انتبهوا، العلم حقائق علمية وملاحظة بيقولوا حتى يعني ما لهمش علاقة بالدين. علشان يصل لطرف الكون الآخر مع ثبات الكون بده 93 ألف مليون سنة. واحد يقول يا الله، وممكن يكون الكون كله هذا هو السماء الدنيا؟ ممكن جدا. والله قال في 7 سماوات وفي أكوان أخرى وفي عوالم، في جنة وفي نار وفي عرش. يا الله يا الله، ما أنت معنا، ما أعظمك، ما أجلك، ما أقدرك. يا الله ما عبدناك حق عبادتك والله، ولا خشيناك حق خشيتك، ولا وقرناك. لما بنرتكب الذنوب ونتجرأ وبنحلف باسمك بالكذب احنا ما عرفناك، فعلا احنا جهلة. يا الله هذا الكون، الأنس الكوزموس هذا كوننا 93 مليار سنة ضوئية، 93 ألف مليون سنة الضوء بيجري عشان يخلصوا. الآن أخذتوا فكرة عن سعة الكون. طب الكون هذا كله عاد إذا كان في راس دبوس فيه ملايين الذرات، طب في الكون كله هذا عاد قديش فيه ذرات؟ حتقول لي انسى، قول 10 أس كذا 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 ما بدك. لا مش صحيح. عارفين كم؟ حسبوه العلماء نفسهم. قال لك الكون يتراوح عدد الذرات فيه من 10 أس 78 إلى 10 أس 82 بس. معناها رقم 10 أس 80 شيء مخيف. لما تسمع 10 أس 80 مش لعبة هذا. فالصفر كل ما يكون الأصفار كثيرة ويزيد صفر شيء مخيف هذا. يعني فرق كبير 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 بين 10 أس 80 و 10 أس 82. كبير الفرق فوق ما تتخيل. طبعا لأنه التريليون واحد الصفر بضاعفه 10 مرات، 10 تريليون بصير صفرين 100 تريليون. هذه قضية. طب حنشوف عاد. قال لك الكازمولوجيكال كونستانت هذا مؤلف على 10 أس 120 بالسالب طبعا. يعني معناها ممنوع التلاعب فيه في الثابت الكوني ولو بمقدار 1/10 قدامها كم؟ 100. يعني 1 قدامه 120 صفر. تقول ليش الرقم هذا؟ تعرفوا الجوجل انتم 10 أس 100، هذا 10 أس 120. انسى الجوجل هذا 10 أس 120 ما فيش طبعا شيء يكون هيك. يعني شوف الذرات من 10 أس 78 ل 10 أس 82 الذرات الاتمز في الكون. فايش الرقم هذا؟ الرقم هذا سهل. تريليون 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 تريليون. التريليون كم؟ 10 أس 12. هذا 10 أس 120 اضرب في 10 مرات. 10 مرات التريليون. ممنوع. قال لك هذا الثابت الكوني ينقص أو يزيد ولو بنسبة 1/.
تريليون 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 10 مرات تريليون. الله أكبر. شيخ بصفر على المنبر، شيء مش معقول، بس لازم أصفر ولازم أشد شعري. والله العظيم أنا هيك، أنا أحب العرض التعبير الانفعالي. شيء مش معقول. لو كنت لحالي في البيت حكون وضع أحسن كثير بصراحة، حتفاعل بحريتي مع الحقائق هذه. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، لا إله إلا هو. شيء يا الله، ليس في الإمكان أبدع مما كان. كل شيء مضبوط دقيق. كل هذا الآن ضعوه في كفة، استحضروه، ونأتي إلى إخواننا الملاحدة نشوف كيف بتفاعلوا معه. برتراند راسل في لقاء إذاعي معه سألوا، قالوا الكون ما الكون والله مش الله وكذا. عارف قال لهم؟ يضحكوا دائما، كان روحه خفيفة ومرحة. قال لهم شوفوا، القضية كل ما هنالك أننا موجودون، الكون موجود، هذا كل شيء. لا تقول لي الله ما الله، هذه القضية كلها. الرجل ليس غبيا، ولا واحد بغامر وبكون سخيف بتساخف وبقول برتراند راسل غبي. مش غبي، من أذكى أذكياء البشر الرجل. فيلسوف، عالم في المنطق، كتبه عاد في إيه؟ في الدراسات الفكرية والفلسفية والتربوية وكذا، وداعية سلام رهيب. زهاء 300 كتاب، شيء رهيب الرجل هذا، من أذكياء القرن، وعمر زهاء 100 سنة، قريب من 100 سنة. تخيلوا برتراند راسل لما يجي يقول لك شوف الكون موجود، أنا موجود، أنت موجود، أنت كل شيء، ما تبحثش عن قضية الله ما الله ما. الرجل مش غبي، بيحكي كلام فيه ذكاء، بس مش منتهى الذكاء هنا. هذا كلام برضه فيه ذكاء وفيه إيه؟ غلط. واحتراما له كعقل جبار، مش حقول فيه غباء، وإن كان فعلا هو شيء من الغباء، بس احتراما له سأقول فيه غلط ومغالطة. طب وين الذكاء اللي فيه؟ تعرف الذكاء اللي فيه شو هو؟ الذكاء اللي فيه الآن يردده كل العلماء الملاحدة الكبار اللي رافضين كل هذه البراهين الآيوية وما يعرف الآن ببرهان إيه؟ التصميم والتصميم الذكي. يرفضون كل هذا وبسخرية مرة. بقولوا جماعة التصميم وجماعة الإيمان واللاهوتيين قلبوا القضية. قلبوا القضية. كيف قلبناها احنا؟ مين اللي قلب؟ قال لك انتوا قلبتوا. اتنبهوا، استيقظوا بلا هبل، كفوا عن هذه السخافات تبعتكم يا مؤمنون. انتم قلبتوا المسألة. كيف؟ قالوا المسألة معدولة، هي كالتالي: البيج بانج حصل وانفجر المتفردة انفجرت ونتج ما نتج. أحد نواتج هذه العملية طويلة الأمد عبر مليارات السنين الإنسان، بهذا العقل، بهذا الوعي. نتيجة جاءت، نتيجة غير محسوبة، غير مقدرة، غير مرادة، غير مرسومة، غير مخططة بالمرة، هي هيك. وأجى الإنسان هذا بالوعي اللي عنده كنتيجة تصادفية غير مرادة بالمرة. أجيش يقول أوف شفتوا كل شيء مضبوط عشان ينتج الحياة وينتجني أنا وينتج الذكاء وأكون هنا وأعلق. الله أكبر يا عمي، أكيد في الله. قال لك هذا غبي مش فاهم القضية هو. وطبعا كل ما تمعن أكثر. علشان هيك على فكرة أنتوا هتتفاجئوا، ستيفن هوكينج في كتابه الأخير جراند ديزاين، التصميم العظيم، عنده فصل كامل يتحدث لك عن توليفات دقيقة مدهشة. لو كانت الجاذبية أقل إيش حيصير؟ لو كانت أكثر بقليل إيش حيصير؟ لو كانت الشمس أبعد قليلا أقرب قليلا، لو فصل كامل. هتقول لي مؤمن، ستيفن هوكينج مؤمن، أتى بأدلة على التصميم وعلى التوليف الدقيق من أجمل ما يكون، أتى بها لينقضها، ليعيد تفسيرها. طبعا لابد أن أنتهي في 5 دقائق. أتعبتكم وصدعتكم وصدعت نفسي. حنشوف احنا الحين ريتشارد دوكنز التطوري الكبير، عالم البيولوجيا المحترم الكبير جدا، كيف أخذ موقفا من هذه البراهين الآيوية، من هذه التوليفات الدقيقة. قال لك يوجد أو ثمة 3 تفسيرات لها، أنا بتبنى الثالث. جميل جدا، يسعدني أن أسمع موقفك. قال التفسير الأول، موقف الأول موقف المؤمنين. قال لك الله هو الذي فعل هذا، الله اختار أن يخلق هذا مع هذا، يولف هذا مع هذا مع هذا، هي كله في الأخير اسمها إيه؟ بنشوء الكون، تطور الحياة، تطور الإنسان، لكي نبحث هذه المسائل، نكتب فيها، نتكلم فيها، نؤمن بالله. الله الذي فعل هذا. قال هذا بالنسبة لي مش تفسير، هذا لا يضيف شيئا، هذا يعيدنا خطوة إلى الوراء. مش هناقش كلامه الآن، هذا موقف كملحد. طيب بلاش. 2، الموقف الثاني. قال الموقف الثاني موقف بعض الفيزيائيين المحترمين، وبعضهم حامل جائزة نوبل في الفيزياء النظرية أو الفلكية أو غيرها، مثل ستيفن واينبيرغ.
إيش موقف واينبيرغ؟ ملحد معروف، واينبيرغ ملحد اثيست لا يزال، الله يهديه يا رب، يهدي كل الملاحدة إلى الحق. قال موقفه أننا لا نتوفر على نظرية فيزيائية كاملة بيرفكت ثيري، يعني مثل النظرية الموحدة، النظرية تسموها نظرية كل شيء، نظرية كل شيء. لم نصل بعد إلى هذه النظرية، إلى هذه المعادلة. حين نصل إليها سنفهم بالضبط ما يحصل، وحنعرف أنه كل التوليفات الدقيقة هذه ما لهاش علاقة بالله وما فيش إله. يا سلام يا دوكنز، أنت اللي تسخر من إله الفجوات، مع أنه فرضية الإله، خلينا نسميها فرضية الآن من باب التنزل والاعتباط، فرضية الإله بتفسر أشياء كثيرة. بتقول وأنتم يا معشر المؤمنين أي شيء يعجز العلم عن شرحه وتفسير، بتقولوا إيش؟ لأنه من صنع الله، الله اختاره، الله فعله. إله الفجوات، إله الفجوات هو تماما الآن يؤمن بماذا؟ بإله الفجوات، بس مش الإله المفارق المتعالي اللي هو اسمه إيه؟ العلم، الساينس. العلم عنده إله وهو إله فجوات. العلم كل شيء بفسره، والشيء اللي ما فسروش اليوم لأنه علمنا ناقص، في يوم من الأيام حنتكامل علميا وحنفهم كل شيء وبعدون عن قضية الله. شفتوا كيف؟ منطق سخيف جدا جدا. إله الفجوات العلمي، إله الفجوات العلمي. من سوء حظ دوكنز، من سوء حظه فعلا مسكين، إنه راح قابل إيه مرة ستيفن واينبيرغ وقال له أنا نسبت لك، ما بعرف قد أكون غير دقيق. قال له واو لا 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 غلط، كلام غلط، أنا ما قلتش هيك، إنه هذا غباء لا يمكن ستيفن واينبيرغ يقع فيه. حاصل على جائزة نوبل مع أحمد عبد السلام الباكستاني، فيجي يقول إيش؟ ما فيش يا الله، والتوليفات الدقيقة هذه كلها والثوابت ما لهاش دلالة. ليه؟ لأنه علمنا غير كامل، يوم ما يتكامل حنعرف. ما فيش واحد يقول هيك، فيش عالم محترم يقول هيك، فيش فيلسوف محترم يقول هيك، هذا واحد قاعد بينتحر علميا. قال له واو أنا ما قلتش هيك. قال له إذن أعتذر، أنا أخطأت في نسبة هذا الكلام إليك، أسحب كلامي. هذا مسجل هتشوفه على اليوتيوب موجود بالإنجليزي، يسحب كلامه ويعتذر. اتورط أكثر وأكثر. قال له طيب بلاش، إذا هذا الكلام مش هذا السبب، أنا بالنسبة لي موقفي أنا، وطبعا بتكلم بتواضع شديد فعلا، وهذا أنا أحترم هذا الغربيين لأنه هو يعني عالم بيولوجي كبير جدا، بس قدام فيزيائي ضخم، يعني هو في الفيزياء صفر قدام ستيفن واينبيرغ، فبتكلم فعلا بتواضع وتهيب شديد فعلا، احترام شديد. قال له أنا يعني شوف رأيي، يعني عندي وجهة نظر مختلفة، الأكوان المتعددة، مالتيفيرس ثيوري، نظرية الأكوان المتعددة، نظرية من أغرب ما يكون. هذه قمة الانتحار فعلا العقلي، وساهم فيها طبعا إيه هوكينج مساهمات كبيرة ولا يزال. قال له أنا بعتقد نظرية الأكوان المتعددة هي البديل. تخيل، حتى على هذه ورطه واينبيرغ ابن بجدتها وفارس حلبتها توريطة من أحلى ما يكون. والله العظيم شعرت لي أول مرة أنه واينبيرغ هذا رجل باحث عن الحقيقة، وفعلا مشكلته مع الله ووضحها فيه على فكرة فيديو ثاني. مشكلة واينبيرغ مع الله مش علمية ومش فلسفية، مشكلة نفسية سيكولوجية. يرفض، يقول أنا أرفض إله الأديان الغضوب المنتقم الجبار اللي يغرق اللي يحرق اللي يدمر اللي بتوعدنا بنار جهنم أبد الآبدين. أنا رفضته، قال هذا ما أقدرش أؤمن به. تقول لي إله رحيم ويحب يعمل هيك، ما أقدرش. فمشكلته نفسية، مش مع الله فعلا كخالق ورحيم وكلي القدرة والعلم وكذا، مش مع هذا. ليه حتشوفوا ليش؟ لأنه كلامه جميل جدا في الرد على الملاحدة بخصوص نقطة إيه المالتيفيرس ثيري أو نظرية الأكوان المتعددة. تعرفوا ايش هي باختصار؟ باختصار يقول هؤلاء الملاحدة من العلماء أو يستند إليها كل ملحد، ما فيش الله، وكل التوليفات اللي بتشوفوها الدقيقة وهي فعلا بالنسبة لنا مزعجة، يعني لازم تكون في الأخير. وقال واينبيرغ قال مزعجة جدا، مزعجة الملاحدة. اللي بيحترم عقله لسه، اللي ما بيحترم ما مزعج له. يقول لك من وجدت هي وخلاص انتهينا. ايش يعني هي هيك؟ هي هيك معناها لا معنى للكلام عن حكمة وعن دقة وعن تويل وعن قانون رياضي كمان، ولا مش صحيح، ولا عن جمال ولا عن انسى كل هذه الأشياء، مع أنك لا تزال تتحدث عنها، عن الدقة والجمال والضبط والقانون. ليه تتحدث ليه؟ كل شيء يختفي ويذوب ويتلاشى. فباختصار الشيء بتقول لك هذا الكون اللي احنا فيه واحنا أحد منتجاته ومخرجاته كان كذلك لأنه مش الكون الوحيد، لديك عدد هائل من الأكوان. تقول لي 7 7 إيش؟ ولا 7 ولا 70 ولا 7,000 ولا 7 مليون ولا 7 مليار، عدد هائل يوشك أن يكون لا متناهيا من الأكوان. شفتوا كيف الإلحاد ما شاء الله، شراسة الإلحاد وغباء الإلحاد يا أخي، شيء مش لا يعقل. سوينبيرن فيلسوف
الأكسفوردي الشهير قال نظرية الأكوان المتعددة تمثل قمة اللامعقولية، قمة اللاعقل. قال يرفضون الإيمان بنظرية بسيطة وأنيقة وهي الإيمان بالله، لكي يؤمنوا بالأكوان المتعددة. يعني إله واحد أبدع وعمل كذا وحكيم وعاقل وفاهم، لا ما أمنوش به، بس مستعد عقل الملحد أنه يؤمن بماذا؟ ب100 مليار و100 تريليون كون كمان. إيش رأيك؟ وأكثر من هذا، والتريليون تريليون تريليون كون آخر، كلها ما فيش فيها حياة، فيش فيها عقل، فيش فيها دقة، فيش فيها توليف، بس بالصدفة واحد منها طلع الكون هذا، لأنه واحد من التريليونات الأكوان، فضروري ما دام في أكوان كثيرة بالتريليونات يطلع واحد منها عجيب غريب، طلع كوننا هذا. طب هل هذه النظرية هذا العلم للأسف، هل هذه النظرية فلسفية أم علمية؟ خيال وافتراض أم علم حقيقي؟ هل هذه قابلة للفحص؟ مستحيل، ما في طبعا. تسأل حتى هو نقول له نظريتك هذه قابلة للفحص؟ لك لا مش قابلة للفحص، على الأقل في المدى المنظور كله هذا. يا سلام، بتتخيل قاعد أنت تتخيل وبتفترض افتراضات ما لهاش حتى طابع علمي. هذا مش طابع علمي، الفرض العلمي ما تكون هيك بالمرة. خلينا نشوف عدد الأكوان هذه اللي بالصدفة طلع منها واحد يكون ذكي وفيه حياة، كنا هذا ومولف ما شاء الله، يعني قديش عددها؟ فراح سأل هوكينج، قال له ايش رايك؟ انا هذه وجهة نظري انه الاكوان المتعددة احسن فرضية. بلى الله بركنا فارق، اكوان متعددة. قال له حتى هذا ليس من السهل التسليم به. قال له شوف، نحن في ورطة، والله العظيم كلام جميل قلت لك بكشع البدن. قال له شوف ريتشارد، نحن في ورطة، علينا أن نسلم بأننا في ورطة. كانوا بيقولوا إحنا العلماء الملاحدة متورطين ورطة كبيرة، ما تفكر المسألة سهلة وتضرب رأسك في الحائط كما قال هيجل. مش المسألة مش هيك، إحنا في ورطة. ليس من السهل أن نجيب عن سؤال من الذي جعل القوانين على ما هي عليه. حتى قال له يا ريتشارد، حين تحول القوانين إلى صيغ رياضية هذا لا يجعلها مفهومة. ما تفكر حالك لما تقول لي بتساوي سي تربيع أينشتاين إنه أنت فهمت كيف تعادل المادة ما فهمتش. قال له المسألة ورطة أكبر من هذا. تخيل رجل ذكي. قال له بعدين فرضية الأكوان المتعددة، قال له يا دوكنز قال له هل تعرف أنت كم عددها؟ يعني هاي تقترح نظرية هذه؟ قال له كم؟ قال له 10 أس 56. 10 أس 56. يعني شوف كم تريليون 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 تريليون، كم؟ 4 في 12 كم؟ 48. 48. وعندك غير كمان 8، ولا مش صحيح؟ عندك كمان 8، 100 مليون تريليون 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 كون. هذه أكوان كلها. قال له وإن كان لديك يا ريتشارد فكرة عن الترددات في النطق الضيقة، هو عارف ما عندوش فكرة ولا أنا عندي فكرة، هذا شغلات فيزيائية معقدة جدا أكيد، يعني الشغلات معقدة. قال له إن كان عندك فكرة عن الترددات في النطق الضيقة فالعدد يرتفع إلى 10 أس مرة ثانية 120. هاي أكثر من مرة اليوم نقابل عندنا الثابتة الكونية مولفة، وعندنا عدد الأكوان في المالتيفيرس ثيري 10 أس 120، يعني 10 مرات التريليون كون علشان يجي كون واحد. سأسألكم وأختم الخطبة بالله عليكم وعليكن، أليست هذه الفرضية أصعب مليون مرة لكي تفهم وتفسر من فرضية وجود إله واحد حكيم عالم مقتدر بديع أوجد الكون الواحد، أو حتى بضعة أكوان متعددة 7 ولا 70 من 10 مرات التريليون تريليون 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 كون كلها موجودة. وعلى فكرة وهذا لا يجيب، إذا كان يا ريتشارد دوكنز الإيمان بالله كخالق مبدع برجعنا خطوة للوراء، ففرضية الأكوان المتعددة بترجعك مليون خطوة، بترجعك 10 أس 120 خطوة للوراء بصراحة. عارف ليه؟ لأنه كل كون من هذه الأكوان بده يخضع للسؤال اللي أنت ما جاوبتش عنه. عارف شو هو؟ خذ الكلام هذا الكلام أهم شيء في خطبة اليوم، الحين أجاني أهم شيء، خلاصة رهيبة إن شاء الله. الكون تبعك هذا المولف والدقيق والبديع والعجيب واللي أنتجك، أنت لقيت مشكلة تسلم إنه الله خلقه رغم كل الحكمة والدقة اللي فيه، وعشان تفسر كل الدقة والحكمة اللي فيه افترضت 10 أس 120 كون غير دقيقة وغير جميلة وغير حكيمة بالصدفة اجى فيها. السؤال الآن كل كون منها من الذي خلقه وكيف وجد؟ هل كاوتك هذا يونيفيرس؟ هل كون العشوائي الغبي الكذا من وين اجى؟ هذا الثاني، هذا من وين اجى؟ من وين جاءت المادة تبعته؟ كيف حصل له؟ ولا في غادي بيج بانك كمان ثاني؟
شيء صعب مرة أخرى، شيء صعب جدا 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 أن تلحد. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفتح أعين بصائرنا، وأن يشرح صدورنا للحق ونوره العلوي، وأن يملأ أجواءنا أيها الإخوة وأبصارنا وبصائرنا يقينا به، إحساسا وشعورا وإيمانا، نعيش ونموت ونلقاه لا إله إلا هو عليه. اللهم آمين.